السلام عليكم، كيف حالكم les DZ youtubeurs؟ J'espère que راكم غاية في صحة جيدة. مباشرة من وسط المدينة، الساعة تشير 11 بتوقيت سيدي بلعباس. أنا مداري le premier jour في وقت الجاهلية، مداري déjà من نوج بكري، و le premier jour ما نخرج parce que كنت نكمي الدخان وكنت نرفا بزاف، قادر على فليته تاع خبز ندير مشكلة. الحمد لله، الله يعفو علينا ويعفو عليكم كاع. كيم premier jour انا غادي destination قرابة، destination القرابة، parce que توفيق في المسجد قالوا لهم شرو عبايات، كانت عنده هو وحده، بصح هذيك العباية هذيك تاع الصيف ماشي تاع مشتا. راني غادي نشري له وحده parce que في رمضان يديروا لهم غير القران، يقراو غير القران في المسجد. Alors انا غادي نجيبوا له عباية، هذه هي. Pochette 5000. نروح شوية الاجواء تاع قشير قشير. كيلو تاع التمر. سلم عليا حلوة قلوشه. دوقو معليش، دوقو دوقو خي دوقو. على بالك هادي شوفي. هو هذا راه يضرب المايس خي اخر. ولا خليه. معليش صاي خليه بالراس تاع التوفيق. بغيناش ندوها لها بيضة تخرج ما تفضلاش المسخ. 150 كاين كيما الهار. انا بغيت هذه بصح قال لك لا دي صفرة. صفرة خير كيما تبغي. هذه شابه. او اللي شرينا عليه عباية، شا قال لي حقا؟ قال لك غادي تفوت نهار. قال لي لا، قال لك وعدني باللي، وعدني باللي الشهر كاع تاع رمضان تفوته غار ان شاء الله يا ربي باذن الله. عطاني ستيلو ها هو ما شاء الله، يقعد souvenir. الناس اللي تعرف تخدم على روحها. شرينا عليه عباية للصغير، عطانا stylo، ça coûte rien du tout، بصح ça fait chaud au cœur. La prochaine fois نعاود نولي نشري عنده، وبالترحاب وبالتبسيمه وبالضحكه تعاود تولي، ماشي مشنف كيما شي تجار مشنفين. هذه هي. هيا السلام عليكم. والله لا كول على اللحم، كول على اللحم، سبحان الله partout كولا كولا على اللحم. يقول لك les Algériens ما عندهمش دراهم. نعم يا خويا، كولا على اللحم يقول لك les Algériens ما عندهمش دراهم. جينا انا وتوفيق رانا دايرين pause هنايا عند ال marché سوق فلاح تاع البلاد. تعرف راني نقول لك monde fou، تعرف هذا الغاشي. هيا جينا ريحنا هنايا وهذا ندور انا في الغاشي، الغاشي كولا على اللحم، كولا على كيسموه، نقول لك ما كانش العط. تعرف كولا كولا كولا، راني نقول لك كولا. هذاك اللحم تاع الغنمي ما كانش كاع صاي، ما كانش. كريتها انا مريحين، انا وصاحبي هنا رانا مريحين هنا عند وين كانوا يديروا السوق تاع التليفونات هنا. شوف راه مع راه بوفته. السلام عليكم. والله الغاشي عندهم العطان les Algériens، كاين العط كولا على اللحم partout كاع البواشة كاع les bouchers كاع. مانيش. كاع البواشة دايرين عندهم الخوله على ولا لا partout. عرف راني نقول لك والله ما تقاش تفيلمي هكا داخل tellement الغاشي بزاف. لا لا. دير لي ربعة في الربعة. زوج ربيعات. زوج ربيعات. رد الهضرة. شتا توفيق، قول اعطيني الشامية، قول له قول اعطيني الشامية، قول له. ياكل ياكل، نعطيه ياكل morceau. لا ما ياكلش، غير يخاف. هذه المشكله، ما عنديش مغرب. ما عنديش مغرب، لا ما يضرب تضرب ال maïs. عارف اليوم. ما حاول. boîte ولا نديرو غير boîte؟ لا، deux boîtes، كل واحدة وحدها. السلام ورحمة الله. هذه الشامية فهمت. بديت نتعلم ها. كل واحدة وحدها. واه، صايب، ما كاينش مشكل. الله يحفظك، الله يسترك. ومزيان، مرحبا يا حبيبي. حبيب. حياك. رديت لك جميع؟ لا. رديت لك؟ لا. الله يحفظك، صحيح، بارك الله، صحيح صحيح طارق. بغيت نوريكم la maquette كيفاش راها تصفر، شفت اللي هي راها تصفر. شو ما كان تا واحد، ما كان تا واحد، غير حنا فوق الكرة الأرضية. لا لا لا، ما غير حنا واخي، الناس كاع راها مقيلة. لا لا، الناس كاع راها مقيلة، غير حنا اللي رانا ندورو. ها شوف ال coccinelle، شوف coccinelle، شوف شوف ال coccinelle، ما شاء الله. هيا روح روح منا خير، روح.